عسلامة ومرحبا بكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعافية. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد باش نعمل مع بعضنا حويجة بنينة برشا وسهلة بثلاثة مكونات اكاهو. وصفتنا لليوم كعابر شوكولاتة، حويجة تعمل 66 كيف، تنجموا تزينوا بها الجاتو نتاعكم، تنجموا تعملوها هدية تهديوها لحبابكم واصحابكم، تنجموا كي يجيوكم الضيف يعني تقدموهم لهم déjà فيسع فيسع ما تحضر. تابعوا معايا الفيديو باش تعرفوا كيفاش طريقة التحضير، وكان عجبكم الفيديو نتاعي ما تنساوش باش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش كي نهبط فيديو جديدة توصل لكم notification. وتوا نبداو في طريقة التحضير. عندي لهنا 3 طوابع من الشوكولاتة، انا اخترت هنا باش نعمل بالشوكولاته الكحله، وعندي لهنا 100 غرام من البوفريوه، كل كعبه قسمتها في 2 كما تراو، وعندي 200 غرام من البسكوي، انا باش اخترت باش نعمل بال gaufrette، gaufrette chocolat. رحيت البسكوي متاعي كما تراو، نجمو ترحيوه ولا تهرسوه كما تحبوا. وهنا ذوبت الشوكولاتة متاعي، حطيتها تذوب، وتوا باش نزيدها مغرفه صغيرة متاع زيت باش من بعد تعطينا اكل لمعة المزيانه. كملت ذوبت 2 مغارف كبار متاع زبدة باش نضيفه للبسكوي باش نلم بيه البسكوي، وباش نكمل نضيف لها شوية من الشوكولاتة اللي ذوبتها. هاكا بعد ما تلمت باش نقعد نحل فيها بالكعبة بالكعبة، وفي كل كعبه باش نحط كعبه من البوفريوه وباش نسكرها. كي تسكروها انزلوا عليها بالكدا باش تتسكر لكم. نكمل توا بقية الكعبات الكل بنفس الطريقة. هذوما توا الكعبات الكل بعد ما كملت شكلتهم طيحت لي الكل في الكل 16 كعبه، وكل بقية متاع البوفريوه كملت هرستها وضفتها للشوكولاته الذايبه، خلطها بالكدا بالكدا. وتوا باش ناخو بالكعبة بالكعبة وباش نغطسها في وسطك الشوكولاتة. حاولوا تستعملوا فرقيته ومغرفه باش ما تهزوش يعني برشا شوكولاتة. هاكا نكمل بقية الكعبات الكل، ومن بعد نرجع لكم نوريكم شنو باش نعملوا لها. وتوا بعد ما كملت الكعيبات الكل باش نهز نخليهم يبردوا شوية. توا بما انه الدنيا باردة راهي فيسع فيسع معناها ما تبرد لكم. وهذوما توا الكعابر الشوكولاتة متاعنا حضروا، شوفوا محلاهم بالحق ياسر بنين جاوني. وكل فيها كل الدقرميشه من داخل متاع البوفريوه، حاجة تعمل 66 كيف. كملت حطيتهم هكايا في الكاساتات وزينتهم. تنجموا تقدموهم كما قلت لكم معناها لضيافكم، ولا تزينوا بهم الجاتو متاعكم، ولا هكا معناتها في عشويه ولا حاجة. ان شاء الله يا ربي نكون قدمت لكم اضافه واستفدتوا من الفيديو متاعي، ونتقابلوا في وصفه جديدة وفي فيديو جديد، وان شاء الله يا ربي يعجبكم الوصفات متاعي. وتوا ما نجم نقولكم كان بسلامه.